لا حول الله يا رب. يا بنتي يلا بوس ايدك ما يلا. هو كل سنه نفس الحوار؟ كل سنه برضو اليومين بتوع المصيف لازم نعمل عليهم حوار؟ كل سنه اقعد واقول لك يلا اتاخرنا. يا بنتي لسه هنعدي نفول العربيه. ما يلا يابا بوس ايدك بقالي ساعه. خلصت احلف ما اروحش. احلف ما نروحش وخلاص، ولا انت شايفه ايه في يومك ده؟ ما يلا يا بنتي اتاخرنا. براحتك ياما، والله شكلي هقفل من السفريه دي وهحلف ما احنا رايحين يا شيخ. ايه يا حماده في ايه؟ ما تصبر شويه. يعني ايه تلغي المصيف يعني عشان اتاخرنا شويه؟ وبعدين ده يومين بنستناهم من السنه للسنه. وما اتاخرتش على فكره، جهزت الشنط البس العيال على طول بس. ماشي ماشي ياما، ماشي يابا الله يبارك لك. ده اللي انت شاطره فيه. انت مش شاطره غير في كلمه ماشي. كل ما تقول جمله، كل ما تقول اي عباره لازم تختمها بكلمه ماشي. سمعت 40 ماشي وقاعد بقالي ساعه مش عارف. الباب يا نوره، الباب ياما. شوفي مين اللي على الباب يا نوره والنبي. مش هتشوف نوره، مش هتشوف مين اللي على الباب. اما جوم اشوف مين. ما تفتح الباب يا نوره. هو انت مش بتسمع الباب؟ شاطره في كلمه ماشي بس. يا حول الله. سهام يا اخويا. الحمد لله والله يابا. عامل ايه؟ انا الحمد لله بوم. المهم انت عامله ايه؟ وايه الشنطه دي؟ انت في حد مزعلك ولا ايه؟ انا جاي زعلانه شويه. لا لا لا، لا عاش ولا كان، لا عاش ولا كان. هو حد يقدر يزعل سهام؟ ولا يهمك يابا. خش ياما بيتك ومطرحك، بيت اخوك يابا، بيتك. يا نوره سهام اختي جت يابا. ايه يا سهام؟ ايه يا اخويا؟ مالك يابا؟ وايه الشنطه دي في ايه؟ مين اللي مزعلك؟ جوزي يا حماد جه من الشغل، عفرت الدنيا بتتنطط في وشي وقاعد يزعق فيا ويشتم فيا وحلف عليا ما بقيتش في البيت. وانا حلف والله عليكي ما تباتي في البيت؟ والله يا لا حول ولا قوه. ايه انتوا واخدك من الملجأ ولا ايه؟ بيت اخوك ياما، بيت اخوك. الكتف ده زاد والكتف ده ميه ياما. اقعدي مع اخوك. بقول لك ايه؟ ايه؟ والقرآن شكلك مرزجه. اسمعي كلام اخوك مش هتندمي. انا طالع مصيف وكنت ماشي دلوقتي. لا والله العيال جوا جاهزين ولابسين، وكنت المفروض ان انا همشي. انا حاجز شقه هناك يومين، والعربيه بتاعتنا اما مش هنركب مع حد مواصلات. ايه رايك يا بنت يا سام لما تيجي معانا يومين تغيري جو كده وتروجي دمك؟ اللي انت شايفه يا اخويا. انا شايف ان انت تيجي معايا. يمكن ربنا بعتك في الوقت ده عشان تيجي معانا. تعالي عيشي لك يومين. ماشي يا اخويا. خلاص يعني امين. خلاص. طيب معايا. يابا الله يبقى كده يابا. الاكل كتير والعربيه معانا والشقه هناك احنا تاجرناها خلاص يومين. تيجي تقضي معانا يومين. ماشي على بركه الله. طيب يابا خلاص خد راحتك كده. هخش بس جوه هعمل مكالمه وهجيلك على طول. ماشي يا اخويا. ربنا ما يحرمنيش منك يا اخويا ابدا. ازيك يا عمتي؟ نورت الدنيا. والله منوره الدنيا، منوره بيت اخوك والله العظيم يا سهام. منوره الدنيا ياما اقسم بالله. بقول لك ايه؟ نعم. اختي سهام جايه زعلانه كده مع جوزها شويه، غضبانه. الظاهر كده ان هم كلمه من هنا كلمه من هنا علوا صوتهم على بعض. فهو قال لها انت مش هتباتي في البيت. مش هتبات في البيت؟ والله. ده لو ما شلتهاش الارض يا حبيبه نشيلها فوق راسنا. انت بتتكلم ازاي؟ ده في عينين. الله يبارك لك يا اصيله. دي اصيله. الله يبارك لك يا اصيله بنت سلام الأصيلة حبيبتي. الله يبارك لك يا. بقول لك ايه بقى؟ صلى على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. شفتي اراده ربك زي ما يكون ربك مدبرها. لو مخططين مش هتيجي كده. احنا كده يابا طالعين مصيف حاجزين يومين. مش هينفع نلغي ومش هينفع نروح المصيف ونسيبها في البيت. تمام؟ طبعا. نعمل ايه بقى؟ ناخدها معانا يومين المصيف يا بنت المحظوظه يا سهام زي ما يكون ربنا كاتبها لك. ايوه طبعا طبعا ناخدها يا حماده. والله رزقها واسع، الاكل كتير والعربيه معانا والمكان هناك محجوز. الله يبارك لك يا رب. هناخدها معانا. خلاص استبينا امين. ده سهام خلاص حبيبتي. يا سهام امين. ايوه. طيب يابا اتكلنا على الله. طالما نوينا نتكل على الله. هجيب بس التليفون من جوه اكلم جوزها استاذنه. استنى يا حماده. تكلم مين؟ اكلم جوزها استاذنه. تستاذنه في ايه يا حماده؟ استاذنه اقول له اختي عندنا هناخدها معانا المصيف. هي اختك عند جوزها ولا عندك انت؟ لا ده بيتي عندنا واختي عندنا. ده مش بيت جوزها. اختك عندك بتستاذن من جوزها ليه؟ ايه دخل جوزها في الموضوع؟ هي في حكمك دلوقتي ولا في حكم جوزها؟ يا بنت الذين فكره برضو. انت قصدك ان اختي طالما عندي في بيتي ما ينفعش ارجع لجوزها في حاجه وبقيت انا السيد القرار؟ طبعا. لما تبقى اختك في بيتها تستاذن جوزها براحتك، انما اختك عندك في حكمك انت. ما ينفعش ان انت تروح تستاذن جوزها. تضحك الناس عليك ولا ايه يا حماده؟ لا الناس هتضحك عليها لو كلمت جوزها. حماده اختك في حكمك معاك يا حبيبي. هتتصل بجوزها تستاذن منه؟ مالك يا حماده في ايه؟ مش عارف جرالي ايه. الواحد كبر وخاب مش عارف في ايه. طب اعمل ايه؟ شايف ايه؟ انا حاجز يومين مصيف وطلع من الباب لقيت اختي جاري زعلانه غضبانه بشنطه هدومها. هتقعد معايا شويه وانا حاجز مصيف. مش هينفع الغي الحجز، ولا هينفع ان انا اسيبها في البيت لوحدي. فقلت رزقها اخدها معايا يومين مصيف. هل المفروض قبل ما اخدها معايا اتصل بجوزها اعرفه
ولا طالما جايه غضبانه اعمل اللي انا عايزه؟ اكتب رايك في تعليق.